مرحبا أيها الكرام والكريمات، والصباح الخير المغرب. سلام ليك القويرة، يو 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 يو، اللهم صل عليك يا رسول الله. دائما في إطار مؤازرة الفنانة دنيا بطمة، والجبن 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 ليس من صفاتها، مخوفة ملعبة. الحقيقة حقيقة، نهار اللي عيطوا الفنانة دنيا باطمة جات ومشات بالليل وبالنهار، حاملة وسخفانة وعرقانة، مشات مع عائلتها، مشات بلا صحابها، مشات بوحدها. واصلا نهار اللي عيطوا الفنانة دنيا باطمه باش تجي على قضية حمزة مون بيبي، كان جاها غير تليفون، كاين اللي كيقول راه عيطوا لها وجات من البحرين direct. لا، كانوا عيطوا لها قالوا لها اختك الابتسام راه شدوها وعندها مشكل مع هاد قضية حمزة مون بيبي اللي كان ديك الساعة دايرة. جات للبلاد على اجل اختها، ومن بعد لقات راسها حتى هي في البحث. والبحث كما قلنا التعيسة الملقبة بالمهرنطة كانت حشات في ال dossier شكاية بها كما قالنا النقيب بوعشرين. صباح الخير المغرب والسلام ليك القويرة. مرحبا أيها الكرام والكريمات. فكما قلنا الفنانة دنيا باطمة جات وجات، جات ومشات، جات ما حاملاش، مشات حاملة. الشوها داروا ليها، جبدوا عليها ناس، جمعوا عليها عباد الله، جمعوا عليها الناس مجوقة قدام المحكمة، مجوقين الجوقة، داروا عليها الجوقة وكيقولوا حمزة مون بيبي دادي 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 دادا. وإلا مشينا نسولو دوك الناس أصلا شكون هو حمزة مون بيبي، واش عندكم شي انستغرام، واش عندكم شي واتساب، ما عندهم والو. ناس مكرية، ناس مكريه. وكانت ديك الوقيته كما عرفنا الحقوقي كان هو اللي دار داك الشيء، هو اللي بدا تبنى داك الملف وتبنى وجاب الضحايا، الضحايا اللي كما قلنا في الاخر بقاو غير جوج، بقات المهرنطه وبقات الملقبه بباروكا ولا مولات الهيدوره ولا شعر الهيدوره. على اي حال المهم ان الفنانة دنيا باطمه جات وواجهت ودارت، والملف ديالها بقى واقف فين؟ في النقد والابرام في محكمة النقد. كيطلع لنا توتو المعذب في الميريكان وكيقول لك من حقوق الانسان الا يفلت المجرم على حسب تعبيره، كيقول لك ما يفلتش المجرم من العقاب. الفنانة دنيا باطمه ما فيها لا هربت ولا فلتت ولا ما فلتتش، باقي الملف فين؟ في محكمة النقد. علاش؟ لظروف ما كنعرفوهاش، ولكن بنادم كيدير الترجيح وكيميز. كيميز علاش؟ لان حمزة مون بيبي ما كاينش كشخص، ما كاينش. وإلا كان هذا حمزة مون بيبي روبوت، وإلا كان غير روبو، وإلا كان كاع بصح فيه راه على الاقل خص تكون به شكاية، مذكره بحث، حكم غيابي. من ديك النقطة نقدروا نمشيو نقولوا يكون شي حكم على هاد، على من بعدا على 12 زائد 4، ويا سعدنا يا فرحنا 12 زائد 4، ويا سعدنا يا فرحنا. وشكون الخطة ديال من؟ واش ديال القضاء؟ هي شفناها، شفنا 8 شهور في الابتدائي وتزادت 4 شهور في الاستئناف. كان الضغط والضغط، الضغط والضغط على القضاء، الضغط والضغط. وكانت حتى يعني باك صاحبي، بالعربية باك صاحبي. منين يجي المعذب في الميريكان ويقول لنا الخطة كانت ديالي؟ واش المحاكم المغربية كتمشي بخطه اليوتيوبرات؟ واش دابا غادي نحاسبوا هاد الفنانة دنيا باطمه على خطه المعذب في الميريكان، على خطه المعذب في الميريكان؟ الصباح الخير المغرب، سلام ليك القويره. اعود واقول مرحبا ايها الكرام والكريمات. فهذا من يعني هادشي ما يمكنش غادي يكون وما عمرو غادي يكون. ويلا الفنانة دنيا باطمه باش الملف ديالها يدوز ويتفتح فيه ويديروا فيه شي حكم نهائي، فخص يكون. يعني الجاني اللي هي يعني بحال نقولوا هي تواصلت. فين راه حمزه؟ كما قلنا ما كاين لا شكاية بحمزة من الدولة ولا من النيابه. انا الله اعلم دوك الاسماء، يا ربي يا ربي لقينا معاهم غير بالخير، النيابة العامة والضابطه القضائية والشرطه، مانيش عارف، يا ربي لقينا معاهم غير بالخير. على اي حال، ولكن فين بقى دابا المشكل؟ الفنانة دنيا باطمه عندها حقوق، وعلى حسب الظروف وعلى حسب القانون حره طليقه، والملف في المحكمه، ومشات شكات باللي شكات بها الملقبه بالتعيسة المهرنطة. هذا لقب وما غيتهرب منه حتى شي واحد، كما كاين لقب الكركور، كاين لقب توتو، كاين لقب البغيل. انايا كنت سميت القناة كسينيكس، كيسميوني كلينيكس. على حال كل واحد، دابا المشكل ان كل واحد كيقول لك كيعترف بالالقاب اللي دارت عليه. الكركور كيقول لك انا الكركور، توتو كيقول لك انا توتو، انا كنقول انا كلينيكس وهربت درت demi-tour، درت demi-tour وقلبتها مغربي في سويسرا. اللقب الجاي الله اعلم. على اي حال، فين راك يا الشريفه؟ والشريفه واللي شاكيه وجايبه كما قالت لواحد اليوتيوبر، فين راكي؟ فين راهم الصحافه؟ جيبي الصحافة وقولي راه اش كاتبيه فلانه. جيبي عاود الصحافة وجمعي الناس وجبدوا العاقه وكتبوا وجيبوا الصحافة وطلقوا مقالات وجيبوا اليوتيوبرات وطلقوا عليها عاوتاني، راه هاجمتني، راه اش كاتبيه، باش دي تعرقل الملف اللي راه باقي لاصق فين؟ كما قلنا في محكمة النقض والإبرام. وعلاش لاصق؟ كما قلنا لأنه مع من هذا المشكل كامل في الملف كله كاين حمزة وكاين هاد حمزة الوهمي اللي كنقول لكم ما كاين لا شكاية، ما كاين لا بحث وطني ولا دولي، والدولي ما غاديش يكون لأنه غير جناح ماشي جنايات، وما كاينش يعني واحد الحكم غيابي. الفنانة دنيا باطمة حكموا عليها 12 شهر، 8 زائد 4 كما قلنا هي باطلة باطلة، والباطل يبطل، والباطل يبطل. لأنه علاش؟ كما قلنا المعذب قال لك الخطة ديالو، والخطه ديالو يستحيل باش القضاء المغربي بهمته وبظاهره ويعني بالظهائر اللي وديك كاع هذاك السلم القضائي وكيفاش داك الشيء، وكما قلنا يا ربي يا ربي الله يلاقينا معكم غير بالخير يا قضاء ويا بوليس. فين راكي افلانه؟ فين راكي؟ شكات بك الفنانة دنيا باطمه الملقبه بالسعيده التعيسه اللي بين قوسين والعالم كلشي عارف هي سعيدة شهر. فين راكي الشريفة؟ اجي واجهي، اجي واجهي وشوفي شنو المشكل ديالك. جي ولا طلعي قولي لنا علاش كتغيبي، غبتي مرة جوج ثلاثه، وفين راهي وني وني وانا صحتي واللي قدي في عمري وكبيره قدي، وتوري لي وتجي وتبان بوجهها زينة ودراعها ابيض مسلسل وعنقها يتنتن وعينها ترون ومانيش عارف فين راكي. يا كنت تقولي ديما صحيحه وانت يا كبيرة في السن، واللي وصل قدك يا ريت يولي بحالك في صراحته في المواقف في المواجهه، ما شفنا والو، الهروب والهروب. اعود واقول مرحبا يا الكرام والكريمات والصباح الخير المغرب، سلام ليك القويره ومرحبا بكم في داري. مرحبا بكم في داري. الكركور اللي كيقول على راسو حتى هو كركور، اللي ناض دار سمعت وشفت انا ما كيصيفط لي حد، ربي هو اللي كيصيفط، ربي هو اللي كيجيب. قال الفنانة دنيا باطمه الانسان يتعلم من الاخطاء، وانت تعلمتي من الاخطاء ديالك يا الكركور. انت كلك مشاكل، كلك شكايات، وخايف دابا ونايضه فيك الرعده، وكتوعد الحقوقي بكلام نابي، كلام خبيث. كلام الزنقة، ويعني كتخوفوا باش ما يوصلكش للقضاء البلجيكي باش يتحاسب معاك، لان اصلا الفيديوهات ديالك كلها مديوره من بلجيكا، واصلا الحقوقي راك حاس به باللي راه وصل لك، واصلا كتقول ليه الخائن والخائن والخائن، علما انك الكركور انت هو اول واحد خرج نهار اللي المحكمة حكمت على السيد ودارت له في الحكم التحامل على الوطن، التحامل على التراب الوطني. وناضوا يوتيوبرات اخرين كيقولوا الخائن، انت اول واحد كتقول لا، الخيانة لا تحكم بسنة ونصف ولا سنتين، الخيانة تحكم بالاعدام. الكركور هو اول واحد اللي كان كيوقف في وجه الناس اللي كانوا كيقولوا للحقوقي الخائن. انا كنت كنقول ديك القويته، كنت كنقول ان ادان القضاء ادين وان بر افرح، وهكذا كان، ادانة القضاء وادنا وتقبل، يعني تقبل الحكم ديالو. ومن اللي خرج قلنا هنيئا مريئا بالحرية، والسجن آداب وتهذيب. والسيد خرج وكيطالب الناس، والسجين عنده حقوق، راه ماشي واحد سجين ولا واخا نقولوا كاع قاتل غادي منين هو يخرج ولا كاع ما يخرجش تبقى انت ديما موراه تنبش القاتل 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 القاتل، التشهير والتشهير. الكركور المعذب في الميريكان ماشي هما كلهم معذبين، لانه هو مع اللي في الميريكان. وتوتو المعذب في الميريكان بهدلوا هذه المرة. علاش بهدلوا؟ قال له ايها الديوتي بطريقة غير مباشرة، قال له ايها النجس ايها الديوتي. علاش؟ لان الكركور كان مشى دار فيديو بقى كيهضر على ذاك الضري، كما نقولوا ضري اللي معروف في اليوتيوب، ضري ناض اللي عنده دابا حتى هو حزازه وصراع مع توتو. توتو ما عجبوش الحال، قال في ال live ديالو، توتو قال في ال live ديالو فؤاد الكركور ديالنا في بلجيكا كيدافع على ضري، وكل ما ندافع على ضري فهو يعني واحد الانسان خبيث بهذه الطريقة. والكلمة اللي عاقل عليها قال له ديوتي، الكركور نعته توتو بالديوتي، في حين حنايا ما عمرنا قلنا الكركور لا ديوتي لا والو، كنبقاو في اطار اللقب اللي هو اصلا كيعترف به. وناض هاد المعدد في الميريكان، المهم بهدل الكركور. الكركور دابا كيقول لنا يا تريكت 400، كيهضر على تريكت 400 يمكن مشى، وكيقول ديما بوزبال. فالا كان شي بوزبال فهو نتايا، وإلا كان شي نصاب فهو نتايا يا الكركور. انت هو اول واحد خرجتي ودرتي فيديو وقلتي للناس عندي فكرة وهذا اجتهاد مني، الا راكو خايفين. يعني الناس اللي كانت في ديك الوقيته متبعة قضية المدينة وكتعاون بنيتها، اللي كليتو لهم مخهم ولعبتوا لهم على الدماغ ديالهم، واللي اكثريتهم نساء السواك. جامع عليكم، انا احتراماتي العيلات ديال السواك، كنعرف عيالات السواك، وعندنا في العائلة الناس اللي عيالات كبار كيديروا السواك، ولكن هاد السواكات المسوكات السويكات كيحسبوا راسهم تقدموا ووصلوا واحد المرحلة، حيت دارت الوقت ودارت، وداروا الايفون وداروا السامسونج وداروا الهواوي، والهواوي الهواوي بابا بابا الهواوي السواك الهواوي السواك الهواوي الكركور. انت جامع عليك صحاب السواكات وكتعاير الباطمويات العيالات الشريفات الكريمات، اللي نادرا ما تلقاش شي مراة كتقول شي كلمة العيب، ولا تخرج على فمها كلمة العيب ولا كلمة ساقطه. وبدا براسي انا راجل وما عمري قلت كلمة القا ولا ولد القا، ما عمري قلت لتوتو يا اللاقي، ما عمري قلت له يا ولد مانيش عارف، jamais. كنتاخذوا وكنهضروا. ولكن انت يا الكركور، انت الكركور، انت واحد المنافق، واحد الشعال العوافي. المغربية الوطنية اليوتيوبر اللي شفنا يا خوتي يا خواتاتي، وصباح الخير المغرب، سلام ليك الكويره. النهار اللي كانت تشدد في الحكم الثاني، شكون اللي كان وكانت القرباله والناس كطالب باش يسمحوا لها ويسمح لها الاستاذ كان الاسم ديالو جا حقيقه، حقيقه، ماشي شي كلمة يعني كنحشيو الهضره. الاستاذ زا والام ديال الحقوقي كانت حتى هي تلمح باش يكون شي سماح. اللي ناض يترافع في اليوتيوب ويطالب ويحتج: لا سماح للمغربيه في وطنيه، المغربية الوطنية لا سماح، خصها تسجن. وهكذا كان وداروا بكلمته. لانه علاش؟ الكركور جامع مسجل عباد الله كاملين، مسجل معطيات وكاين حوايج اخرين. والنهار اللي كان الكركور عاد بدا في هذه الملفات، والنهار اللي الاساتذة الاخرين بغاو يضغطوا على الاستاذ هذا، نسميه لانه هذا وجدي بحالي بحالو، ولد الناس نعرفوه وكنعرف عائلة الحلوف وجده، وكنا صغار، غير هو ما غاديش يتذكر. كنا صغار، واصلا هذا الاستاذ الحلو ملي كنا صغار انا كان عندي صحابي ما مثلا نقول نعطي واحد الاشارات، مثلا ولاد مسلم حبيب اللي عنده كان عنده في ديك الوقيته، في ديك الوقت هذه واحد 18 20 25 عام، كانت عنده استوديو ديال التصاور. هو كان معروف وجا هو اللي كيتصور في العراسات الاخر. وهاد ولاد الحلو كانوا يعرفوا هاد ولاد مسلم، وانا كنت نعرف ولاد خوت مسلم. وهاد بات الحلو كان واحد، الله يذكره بخير، الله يذكره بخير، تلاقي جوج مرات دور معنا في العيد الكبير. كنت كنتلاقى انايا وهاد الناس اللي كنعرفهم اللي من المحكمه، مثلا محكمة الاستئناف، السي المنقوشي، السي المنقوشي، السي محمد الله يرحمه، اللي عنده دابا فيلا في ال parc في زنقوط. كنت كنعرف ولادو، كنا كنمشيو مع السي محمد، وكان كيتلاقى الحلو وفي العيد الكبير كيتباركوا بيناتهم اصحاب المسائل، اصحاب المحكمات والناس الكبار، وكان كيدور معنا. على اي حال اعود اقول فيا الكركور، الا كان شي تريكت 400 مكمشه فهما نتوما هما تريكت 400 مكمشه. حنا الا كانوا عائلتنا كيشوف في يدهم شي حاجة 400 مكمشه، فراها اكيد كانت 400 درهم صدقه لله ولا مساعدة ولا تدويره كما قلنا في العيد الكبير ولا العيد الصغير. باش تنوض دابا وتقول الفنانة دنيا ما خصها تقرا من التاريخ وتعلم، فهي تعلمت وتعلمت وراتكم قيمة المواجهه، قيمة الاعتراف، قيمة الشخصيه، قيمة مواجهة الواقع، مواجهة المشاكل. فاللي دابا خصو يعترف فهي المهرنطة، الملقبة بالمهرنطة، اللي العالم كامل عارفها، هي السعيدة شرف. خصها تجي تواجه، لانه هادشي معيق وما بقيناش باغيين ندخلوا في شي متاهات اخرى. وهي وبلا ما ندخلوا هي غادي تجي، لانه ضروري المحكمة خصها دير. أعوذ أقول مرحبا الكرام والكريمات، الصباح الخير المغرب، سلام ليك الكويرة. فكنا كما قلنا إلا كان شي 400 مكمشة فهما نتوما، والله أعلم شنو هاد الأفكار ديالكم، ولكن بزاف عليكم وبزاف عليك الكركور، لأنه انت عيقتي كثرتي، دائما كتنعت للناس اللي متبعة الفنانة دنيا باطمه وكتازرها ببوزبال، ودابا رجعتي كطلع تقول 400 مكمشه، في حين راجع راسك ولد. تفكر حومه كوسوفو، حومة كوسوفو في سلا، تفكر ايامك وتفكر كيفاش دوزتيها وشكون اللي كان، ما فهمتي، وكتنوض دابا تهضر حنا ولاد الناس انت اللي كيقول على راسو انا ولد الناس وانا مؤدب وانا ما كاينش ولاد الناس اللي يديو الزماحات لديورهم. حنا عيب اصلا ولاد الناس، عيب اصلا يتعاشر يحترم بنادم عارف، ولكن كيقول ماشي سوقي، ولكن للدار تديه للدار ودواركم كامل رجعنا كينبد ديك الدار ديالكم. لا احبابكم بقاو كيجيو، الناس خافت على اولادها، الناس اكيد. فإلا كان شي 400 مكمشه فهما انتم، نعلة الله عليكم، باش تطلعوا المشاهدين وتجيبوا الناس. كما قلنا صحابات السواك راهم تما ونايضين كذا. شكون اللي دا قلال الترابي وقلال اللحيه؟ تو الله ينعلها ماركه، الله ينعلها ماركه، والله ما كتحشموا. نايض دابا كتقول داك الحقوقي، تنعتو بالكلام اللي ديال هذاك اللي انت جبتيه وافتخرتي به. هاد السيدة خوتي، هاد الكركور دا واحد كيما نقولوا زين طيزو، دا زين طيزو لدارو وضيفو في دارو، وفي ديك الوقيته غير هادي واحد الشهر ما كاملاش، وكان راجل وقال لك هادو ناس وحتى هما بنادم. ايوا راه بنادم، اكيد بنادم. وفي الاخر تنوض دابا كطير على داك الحقوق. انا ما بيني وبين الحقوق غير الخير والاحسان، كنهضروا في المعقول. بنادم ادى الضريبة ديالو القضائيه، الله يجعل شي بركه. وبيناتكم هي تناطحوا بيناتكم، ولكن والله ما يطلقك، والله ما غيطلقك، انا عارف اللي ما غاش يطلقك. شنو قال الكركور؟ الكركور قال لك كيهاجم الحقوق، يقول له منين كتجيب الفلوس، منين هذا الشيء، وعايش وعندك الطوموبيل وانت عندك 35% ديال العجز، واللي عنده العجز ما عندوش الحق يخدم. نعلة الله عليك يا الكذاب. وشنو هي بعدا مفهوم العجز؟ العجز الطبي في الخدمة مثلا، كنقولوا حنايا الناس اللي صحاح، والله يعطي الصحة للجميع والله يكثر الصحة للجميع، حنا كنتسماو الناس اللي كتقدر، اللي عندها صفر عجز، يعني نخدموا 8 سوايع في النهار. الناس اللي عندها الا قلنا مثلا 25% عجز، يعني خصهم يخدموا غير 6 السوايع، ماشي ما يخدموش كاع. كتنوض تكذب على عباد الله وتقول لهم اللي عنده 35% ديال العجز ما يقدرش يخدم وما يقدرش يجيب مصروفه وما يقدرش يجيب يعني كما نقولوا la journée ديالو. يا الكذاب، 35% عجز يعني 35% من 8 السوايع اللي ما خصوش يخدمها. مثلا اللي كما قلنا الله صحيح وكيخدم 100%، اللي كيخدم 100% يخدم 8 السوايع، واللي عنده 35 عجز يعني غادي يعني 8 السوايع قسموها على 3، les deux tiers يخدمهم و le un tiers هذاك هو العجز. اعود وقل مرحبا الكرام والكريمات. فالمهرنطة الملقبة بالمهرنطة السعيدة شعراف، خصك تواجهي الشريفة، خصك تخرجي وعاد حمدي الله وشكريه. ما كاين الناس ما توقفش عليك في المحكمة، الناس ما كتجيش بالبوقات، والناس ما كتجيبش بنات الموقف وولاد الموقف ويحيحوا عليك في الراكي في الراكي. ومازال الموضوع غادي غادي، والحقيقة غادي تبان، والهروب من العدالة يعني ماشي في صالحك، واخا ما كاين لا حكم لا والو، فهذه اهانه للشخصية ديالك والراي العام الكثير والناس كثيرة منه يعني عرفوك غير غماقه غماقه، غباقه غباقه، كما قلنا بنت الصحراء وحاقره بنت كازا، بنت الصحراء وما بغاش اللي يغني الحساني، بنت الصحراء وباغيه المغاربة يدعموا الصحراء، بنت الصحراء باغية تغني الراي، ولكن الراي راي، الراي يا راي، الراي الراي يا راي، الراي دازت ودازت ودارت ودارت. الكركور راك في الحضيض، غير كذاب. ونهار اللي عاود طلع تعاير المغربيات الباطماويات ببوزبال ولا 400 مكمشه، فها وجهناها وجهك. والصلاة على الحبيب، ونتمناو ملف دنيا باطمة يتحل في سلم ويرجع للمحاسبة، يرجع للمحاكمة إلا كان القانون كيسمح بداك الشيء، وإلا ما كانش كيسمح فالرأي العام عارف بأن قانون توتو 12 زائد يعني 8 زائد 4 حكم باطل باطل. كان معكم كسينيكس marocain سابقا، حاليا مغربي في سويسرا. والسلام عليكم ورحمة الله، وإلى فيديو آخر. قال تعالى: يؤتي الملك من يشاء، فعاش الملك ولا عاش من خان كلام الله.